السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ كي راني نبالك انا مصباح راني نقارع باش تجي تدي الميكرو وتقول لهم السلام عليكم. ان شاء الله كتزعف. قبل ما نبدو باش تفهموا ال thème تاعنا تاع اليوم، على بالي انا كاتبينه في ال titre وكاع، بصح غير باش تفهموا غادي ندير لكم un tour de magie. تبعوا مليح، هذه شايله كاعت تاع réglisse خاويه. réglisse ماذا بكم تخلصونا. Oh my God، wow. تقدر ديرها بالدراهم. كون جات هكاك ومانيش معاك دروك. اليوم جبنا لكم ستة تاع les tours de magie غنوروهم لكم parce que vrai شايعين بزاف، ومن بعد غادي نعطوكم كيفاش داروا. الاولى غادي نورو لكم le tour de magie ومن بعد غادي نكسبليكيو لكم كيفاش دار. كلمة شوية صعيبة على بها قلتها بسياسة. tour de magie الاول the salt magic trick. The salt معناتها الملح اللي ما على بالش. الاول هذا من الامريكان وسموه سموديني، اسمه جايبه من عند واحد سموه هاري هوديني. هذا c'est un grand illusionniste ماشي magicien. الاولى يحكم الملح ويكبه في يده كما راكم تشوفوا، ومن بعد من يحل يده الملح ما كانش طار الملح، ومن بعد يدير ليده الزوجة كيما هكا ويكب منها الملح من يده الزوجة اللي كبه كاع في الاول. كيفاش دار ما على بالكمش، دوك انا نكسبليكي لكم كيفاش دار. شنو تستحق هاد ال tour de magie؟ تستحق غير صباع تاع بلاستيك. هذا ما كان شي يدير. الاولى يكون مبلاصي صباع تاع بلاستيك في صباعه الكبير هذا le pouce، ومن بعد شي يدير، يدير هكا ويقلع هذا الصباع تاع بلاستيك، يولي عندك شغل كي الكاس في يده الداخل، ومن بعد يكب الملح. بعد من يكب الملح يعاود يبلاصي صبعه، ياتيري l'attention تاعهم في جهة واحدة اخرى باش ما يشوفوش، ويعاود يقلع صبع ويفرغه. هذا مكان. وماشي obligé غير الملح، capable يديرها مع الماء، مع ليموناد، مع اي حاجة اللي جايك شغل liquide ولي زعما تدفق. تسمى غير باش نعطيكم une autre idée باللي السحور كاع ولا magie كاع تندار على اساس واحد اللي هو l'illusion. شنو معناتها l'illusion؟ هذيك الحشوه شغل دائما تلقاه يلاهيك بحاجة باش هو يدير هذيك الحاجة اللي راه يدير فيها اللي يخلعك بها، soi-disant سحور. Le détournement d'attention، شغل هو يردك تركز في حاجة واحدة اخرى، mais كاع كلشي الصح كاع راه يصرا في بلاصة واحدة اخرى. Par exemple في يده الزوجة، ولا هو يدير لك هكا باش تشوف هاد اليد، وهو كلشي راه يخدم فيه في هاد اليد الزوجة باش من بعد يخلعك ب un tour de magie. المهم كي قلنا tour de magie صوالح طاحوا، ها هو المهم. Look at this dude. شوفوا غادي نديروا حاجة شابه، دروك جاتني في راسي 70,000 j'aime، نجيبوا magicien ف la chaîne هو يدير لنا لقطات وحنا نقولوا له كيفاش درت. Très bonne idée. Donc 70,000 j'aime غادي نديرو magicien تاع بصح يدير les tours de magie وحنا نخمو كيفاش دار، ونروحوا لبلاصه publique ونديروها في la chaîne الاولى. ال magic trick number 2 هي le lancer de couteau. Donc ال magicien غادي تكون معاه une assistante تاعه لاصقه في هذيك الدويره، والدويره تقعد دور. مين تقعد دور ديك الدويره هو soi-disant غادي يقايسها بهذوك الخدامة ويجوا حداها بشعره، و à la fin تسلك لا بغى يقايسها 50 خدمي. على بالكم تقولوا كيفاش ابن عمي هذا متريني 7 سنين على هاد الصوالح؟ لا لا حبيبي، même انت تقديرها. Illusion هي حاجة vrai سهلة. ال magicien غادي كي تقعد دور هذيك الدويره يلعبها قايس، كي يلعبها قايس يدير ال geste يخزن direct الخدمي تحته. في اللقطة اللي قايس كاين assistant واحد اخر راه مور هذيك الدويره خازن، هذاك الشيء يدير الخدامة راهم مبلاصين في بلاصتهم والثقبه كاينه الخط وكاع، كي تلقاه يخرج direct الخدمي. هذيك l'illusion تبان باللي ضرب الخدمي، هو لا الخدمي من الداخل خرج للبرا بالخف. هذه هي la différence والعفسه اللي يخلعونا بها. سما كاع الخدامة من البداية راهم بلاصين في بلاصتهم. ال magic trick number 3، هذه ال magic trick شغل بين الاقدم les tours de magie وكاع الساهلين في le monde. شي يدير هذا ال magicien غادي يجبد واحد الخيط وانت يوري لك باللي هذا الخيط نتاع بصح ومتين وكاع يقعد يجبد فيه. بعد شي يدير يدوره، بعد يمقسه بالمقص ويقطعه بين زوج. بعد شي يدير يقعد يدير كيما هكا، ومين يوخر يديه ال corde تعاود تولي ماشي مقطعه direct، ماشي معقودة وماشي مقطعه corde normale. Donc نتوما غادي تقولوا كيفاش دار، واو ما هذا السحر ما كان يسحني والو. مين غادي يحكم ال corde كيما هكا راه عنده corde صغيرة واحدة اخرى يخرجها منه غير صغيرة، وهذيك ال corde صغيرة هي اللي غادي يقطعها، وال corde تاع الصح هذيك طويلة ما غاديش كاع يتوشيها، ما يخربش كاع فيها. من بعد هذيك ال corde الصغيرة اللي قطعها يديرها في يده، بعد يقعد يدير كيما هكا، وكي يجبد ال corde الصغيرة مازالها في يده، كي يدير هكا يوري لك ال corde بيد وحده وال corde الصغيرة يخزنها في جيبه. و voilà le tour de magie numéro 3. على بالي غادي نصكم يقول بصح تنجم تخرج له شوية ديك ال corde تكشفه. Justement لازم تفهموا باللي la magie هي entraînement. Magic trick number 4. هذه numéro 4 parce que شغل جاية 4. ال magicien شين ليم ولا شين بانان ولا كيما تبغوا. المهم. هاد السيد ماشي magicien، غير illusion. السيد راح ل American Got Talent، دار لهم فيها performance، وصل بيه la finale. C'est bon، كلشي illusion. شو السيد يحصي لها entraîné بزاف. هذا ما كان. الحاجة الاولى كيما راكم تشوفوا، عيط لهادي وحده من اللي قدموا البرنامج تاع American Got Talent، قالها غادي تكوني l'assistante ديالي. جبد les cartes وستفهم كاع وقالها اختاري كارطه. رفديها، رفدت كارطه وكتبت فيها اسمها، parce que هو قالها كتبي اسمك تاني باش تبان بلي هذه كارطتك، ماناش غاشين. رفدها وراها الكاميرا وردها في التستيفه تاع الكارطه. donc سنيتها وعاود دخلها في وسط الكارطه، عقلو مليح بلي دخلت في الوسط. من بعد دار un coup de magie بيده، زعما soi-disant coup de magie، والكارطه اللي كانت في الوسط بانت من الفوق كاع. دخل هذيك la carte في صدره وقعد يحرك فيها يحرك فيها يحرك فيها، من بعد عاود خرجها، نسف عليها ولات بيضه، حتى حل القمجه تاعه ولقاوه واشم هذيك la carte في صدره. كيفاش حتى دار هاد le tour de magie؟ غادي نقسموهم لكم على شحال من étape. étape الاولى، كيفاش حتى عرف بلي هذيك هي la carte اللي رفدتها هي وكان واشمها هنا؟ كيفاش عرف خوتي العزاز وخواتاتي العزاز؟ les cartes كاع اللي كانوا عنده من نوع واحد. حاجة واحدة اخرى كاع الا داكم الشك، كون جاو شام نيشان وداره تما كونوا شم طايره فوق الكارطه اسمها، كيفاه ماهوش ماشي صاي، فهمتوا؟ و même كيما راكم تشوفوا الوشام تاعه راه يبان قبل كاع l'émission باللي راه واشمه، ما كان موجودها من قبل. Bon، l'étape الزوجه، تسودي الحيط تاعك. L'étape numéro 2، الكارطه كيفاش من الوسط جبدها دايرها الفوق direct؟ كيفاش عرف؟ ها كيفاش ما تخلطتلهش؟ سهلة مهله يا خوتي العزاز. تما كان مبدل les cartes كاع اللي كانوا من الفوق، هادو كاع كارطه واحدة بلاستيكا مبلع عليهم كشغل. هو شادار يقدر ديك بلاستيكا يطلعها تبان للناس باللي طلع بزاف les cartes، هما هذيك كاع وحده، طبقه واحدة لاصقه كشغل، راكم فاهمين؟ كي طلعها ودخلت هي la carte تحتها، ثم هو صاير عارف بلي هذيك الطبقة كي تقلعها تجي la carte تاع اختنا الطايره. ثم شادار قلع direct وطلعها direct، جات من الفوق وبصحته، وخلعكم وخلعنا معكم. كومشي حنا ريشيرشينا على les solutions. الحاجة الثالثه، كيفاش شين لين جبد هذيك la carte اللي كانت مسنيه فيها دخلها في صدره، كي خرجها خرجها كارطه بيضاء كينسف. سهلة مهله. فكركم في l'étape 2. L'étape 2 شادار؟ كانت هذيك الطبقة الاولى وفي وسطها la carte تاع الشيره، تحت la carte تاع الشيره les cartes اللي كانوا من تحت بيضين، كانت كاينه كارطه بيضاء. هو شادار؟ كي جبد الكارطه تاع الشيره كانت لاصقه تحتها البيضاء، جبدهم في رحبه ودورهم، سما في الظهر الاولى بيضاء واللي قبلها تاع الشيره، كي دور عاود دور لك تاع الشيره direct. شادار؟ دخلهم في صدره، وتما كي تروماركو باللي راهي عنده واحد اليد قاعدة شاده ديك القمجه وشاده la carte الاخرى. هو كي جبد البيضة تما راه عارفها وينها، وراها للناس، لعبها نسف وراها للناس، عاود direct في الزوجة كي لعبها هو دراسة ونسف وخرج la carte الزوجه، تما دخل البيضة وخرج الاخرى. هذا ما كان، اي واحد فيكم يقد يديرها. C'est bon خوتنا، ايا تهلاو في راحكم، نتلاقوا في ال tour de magie جاي. مازال ريح ريح، مازال تفرج. Tour de magie numéro 5. ما نكذبش عليكم، هاد le tour مي شته انا مخي نحرق. جوزيفين لي، هادي شدارت جوزيفين لي؟ هادي vraiment مشهورة في العالم تاع entre parenthèses السحور. المهم شدارت في British Got Talent؟ جبدت un ballon وقعدت شغل تطلع فيه في السماء، وقعد زعما كشغل هي راها تطير فيه في السماء بلا حتى حاجة ما حكماته، تدي هاك وهاك، زعما كشغل هي راها تكونترولي فيه وهذاك le ballon راه طاير في السماء. وجابت même هذاك اللي عيطوا له un hula hoop وقعدت تفوت فيه على le ballon كي شغل زعما ما كاش حاجة اللي راها شداته من الفوقه ولا ما كان والو. ومن بعد شدارت؟ هذاك le ballon عاودت قيداته ودخلاته في القابصه تاع اللوح كيما راكم تشوفوا. بعد من حلت القابصه هذاك le ballon كان محطوط في واحد الحاجة هكا جاية كحلة كان محطوط فيها. ومن بعد شدارت؟ جابت واحد le drap وكشغل دارته فوق هذاك le ballon، ومن بعد هذاك le drap بيه ب le ballon قاعد يطير في السما، وثاني كيما الاولى قعدت زعما تقيدي فيه هو يروح هاك وهاك. ومن بعد من عاودت حلت هذاك زوج بيبان تاع اللوح، عاود كان كاين un ballon واحد اخر وعاودت دارت la même chose معاه، وعاودت ثاني pour la troisième fois ثاني، سما دارت ثلاثة كيما هكا. Mais في الخطرة الثالثة مي قلنا لكم ثاني من غطت كل شيء بال drap ودخلت le ballon باش يطير، هي دخلت داخل في هذيك الخزنة وبلعت على روحها، ومن بعد كي حلوا ما كان كاين والو، وزوج من هذوك ثلاثة تاع les ballons كي شغل طاحوا في الارض، بقى غير واحد. ومن بعد هي خرجت من هذاك le drap هذاك اللي كان باقي. Donc غادي يقول لي كيفاش دار، انا تبان لي نخليهم هكا. الحاجة الاولى بغيت نقول لكم باللي في هذا ال tour de magie ما كانش غير وحده واللي هي هذيك الشيره، mais كاين ستة تاع ناس. باش تفهموا غاية غادي نقسموها ل deux parties. Partie الاولى كيفاش كانت تطير هذاك le ballon في السماء ودخلاته في هذاك ال coffre. الا تعرفوا باللي اي حاجة كانت تطير في هذا le tour de magie، que ce soit هذوك les ballons ولا هذوك les draps، كانوا شادينهم بالخيوطه. وغادي تقولوا لي بلي بصح دارت هذيك الدويره باش تبين بلي ما كاش خيوطه، justement دارتها باش انت تحسب بلي ما كاش خيوطه alors que كاينه. كاينه، وشغل استعملت غير واحد la technique باش انت تحسب باللي ما كانش وشغل تدور غاية وكاع، mais هي كاين خيوطه. وكيفاش داروا؟ هي mais راها sur scène كاع à droite وكاع à gauche خارج la scène كاين زوج تاع ناس شادين خيوطه من البعيد، وهادوك les draps تاني من الداخل ما كاش كاين فيهم les ballons، هادوك les draps من الداخل فيهم شغل نص بلاستيكه هكا دايرين ومشدودين بخيط من الفوقه. سما كانت كاينه هذيك المراة اللي كانت présenter في spectacle وكاع، وكانوا كاينين زوج يعاونوها سما ثلاثة، وكانوا كاينين تاني زوج الفوقه يشدوا زوج تاع les draps. من بعد هي دخلت في هذاك le coffre ومن بعد انسخطت وعاودت خرجت تحت drap من les draps هادوك اللي مازالوا كاينين، الاخرين طاحوا وبقى غير واحد هي خرجت من تحته. الى تعرفوا باللي كانت كاينه مراة واحدة اخرى تحت ال coffre تحتها في هذيك القابسه، وهي اللي كانت تحط les ballons وتعاود شغل تقلعهم، تخرج غير تما تحطهم وتعاود تقلعهم. ومن بعد من هذيك المراة الاولى دارت ال drap كيما هكا، المراة الزوجة تشبه لها بال détail، خرجت تحت drap الثالث اللي ماشي حاكمينها بالخيوطه، خرجت وهي قاعدة تتمشى. ومن بعد كي عاودت حطت ال drap وبلعت على روحها في ال coffre المراة الاولى، دخلت وين ما كانت المراة الزوجة اللي صاي خرجت من هذاك ال coffre هي دخلت في بلاصتها، ومن بعد حلت هذوك البيبان والمراة الزوجة اللي تشبه لها عاودت خرجت من تحت ال drap. Donc هذه هي l'explication vrai سهلة مهله، mais فيها بزاف entraînement باش ديرها. Tour de magie numéro 6. كاين واحد السيد سموه ماريو لوبيز. هذا ماريو لوبيز باش شايع بالواحد ال tour de magie سموه la cigarette. شي يدير في هذا le tour de magie؟ يدخل الكارو في فمه وكل ما يبغي يشعله يدور، يولي الفلتر من الجهة العكس، والمين يشعلوا الدخان تولي داخله في فمه، ويبغي يشعل يدور بلا ما يعبى، ينخلع يقعد يشوف يقول او هذا راه يدور وحده ولا شرا صاري هنايا. Donc هذه vraiment حاجة سهلة، صاي سهلة مهله، غادي كي تشوفوها غادي تولوا تقولوا حنا على ما جيناش نخمو. حاجة الاولى اللي تعرفوها خوتنا العزاز باللي هذاك الكارو ماشي تاع بصح. حاجة الزوجة شا دايرين، كونكم شوية intelligents. الفلتر هذاك ال orange داير الجهة التحتانيه النص، وقاسم النص اللي داير من لهيه دايرة من الفوق، صاي النص والنص. شا داير يولي غير يقلبه، صاي كيما راكم تشوفوا في هاد la vidéo normalement فهمتوا، يولي غير يدور هاك ويدور هاك. Donc هو يدخله في فمه ويولي يدور غير بلسانه، سما قضية غير تاع entraînement. C'est bon حسيتوا روحكم باللي حمير؟ هي تبان باللي سهلة بصح شوالا السيد راه متريني شعال من العام، سما الا تعرف باللي مي تكون هاكا الا تدوره ومن دور هاكا الا تعاود دوره، سما vrai السيد entraînement. هذا ما كان. Donc هادو كانوا 6 تاع les tricks تاع la magie اللي حنا عجبونا وبغينا نوروكم كيفاش يديروهم. Donc راكم حسيتوا بالغباء تاع البنادم باللي حنا شوية اغبياء وما نخموش، mais لا غالب هي جاية كيما هاك، ما ينجمش واحد يعرف كاع les domaines. تسمى on espère bien يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم. هيا مازال ما لحقنا 70,000 abonnés في انستغرام، كي نلحقوا نديروا لكم 9 تاع les vidéos في سيمانه. I got this weight on my shoulders slowing me down. I don't know how it came about, and while the world is spinning faster every night, I feel I'm stuck in